العسلامة. رابح أزول، ça va؟ اماك يكتيني؟ هاك قانوني تعالى لا ذري من السير من. عندك. لا. هذه البوس. البيس. اش تخدم la sécurité؟ شي تخدم la sécurité، تخدم la sécurité. خدم على sécurité يا حبيبي، واه. اش خدمة؟ واك قانوني ساعة لا ذري من السير من سي. اكثر صافي قمم بغا من سي. بلا من سي يا سوق قمة. هذا الحمد لله، توالي ما 700 غادي توالين وكي خدام agent sécurité ديال la JSK actuelle او نقار ولا نتشاري من سي déplacé انت ما تصورا ولا شي من سي، فهمت؟ ولاش ولاش هذه جواري كتراجل ام كان 5 يمو من سيري تلعب السنة صافي وني ساعة على السنة. اش توارا la JSK؟ اش توارا la JSK؟ بس كاكما اش توارا؟ ثموت ثموت. اش قلاقن؟ Changement radical. Merci, c'est ça. لا changement radical يا حبيبي، عشان les joueurs, les espoirs انا لا شاد تشين quand même. C'est grave. C'est grave. اثانا اثاني ونو حبيبي، اثانا اش قالوا لكم؟ كاش عشا؟ باش ما كاش. عشا. Les espoirs واكي، c'est un espoir. C'est un espoir افريكي كذا كي. اكينا زورو تشانا مساكين les espoirs نو تشانا الماكلة agent. ولا ما ولاش ساعة 500,000 هذو كاس الخدمة. ايه. ساعة 500,000 هذو انا كاس الخدمة. ترى كذا مساكين les espoirs la JSK قيم agent اللي كفى الماتش زاف شحال في 10 الصباح اكي تورو تشانا كي من السي والفضيره. والله ما كان ما والو، ما معليش حبسنا حبسنا، كاين على JSK، vive la JSK، pas les personnes يا حبيبي. حبسنا راه. ايه ما كانش الخماط ولا كاين. هذا وإذا غادي توالي. قالوا لكم؟ دا خدام من la JSK، هذا دا خدام يا اخي، ماشي سكيد من سكيدي، دا خدام مثلا sur le terrain هذا هذا les espoirs هذا. ثروي ثروي يا حبيبي وثروي اش تفهم هذا problème زرا. كسفيع مساكد وتشانا راه كاين les espoirs la JSK كسفيع depuis 10 الصباح ارمي تفرك قلت تشانا. راه 10 كيلو اش كي قاري من سي ولا شي صورة ديال كفان دوك تجي شي pas problème, je suis l'avocat، انا هو nouveau président تاعكم. رافع. اشرف. سنمرتي كاكم. بوخلفه. بوخلفه حيت اي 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 ça va. عندي 500,000. رابح. كنا انا ربي مي هذا وزم ربي كيقارن تنمرتي. و vive JSK و changement radical, l'ouverture de capital. تنمرتي تمقران pour le courage تساعدك malgré ذا خدام تخمد توريد ديال live غوري باش دير les vérités. تنمرتي، merci beaucoup. عارف كان يضرب 40000 عاوني 40000 هذا شحال قلنا المساواة يا حبيبي وطالع. تنمرتي رابح صح.